نشب ستار أكاديمي 9 نور فلواتي. أهلا وسهلا ومرحبا بيك في تونس على راديو ميوزيكانا التونسية. أول شيء سعد مساك حبيبي ويا هلا فيك، وبشكر راديو كان على الاستقبال الحلو وعلى هالدعوة الحلوة لحتى أنا أرجع أتواصل مع جمهوري اللي أنا بحبه وبموت فيه، وإن شاء الله دائما يكون عند حسن ظنه. وأنا بحب له إنه مشتاق له كثير كثير كثير، وأنا بالنسبة لي أهلي وناسي. فيسعد مساكم وتحية لشعب تونس كلها. يا هلا فيك. أهلا وسهلا نور. نعرفوك وشفناك على ستار أكاديمية 9 مع أجمل أغاني وأجمل مدارس في ستار أكاديمية، ومع تيت من طلاب ستار أكاديمية 9. حبيت أسألك كيف كانت يعني دخولك، شكون عطاك فرصة تدخل ميدان عالم المواهب؟ يعني شيء أنا هي بالنسبة لي ستار أكاديمي هي مو أول تجربة. أنا قدمت على ستار أكاديمي 7 وقدمت على عرب أيدول وقدمت على كذا بروجرام لحتى أنا قدرت أوصل للهدف اللي بدي إياه. في البداية أول شيء دايما الإنسان لازم مثل ما نقول عم ننحي السورة يطب لحتى يرجع يقوم. فأنا بصراحة تعرضت لكثير مواقف إنه أنا كثير قدمت على بروجرامز وما قدرت أقبل بكل كنت أوصل دايما على المراحل الأخيرة وما قدرت أكمل. بس الحمد لله وقدمت على سيزون 7 ووصلت للمراحل الأخيرة، وكان عمري تقريبا شي 15 سنة وكانوا متفاجئين إنه كيف أنا وصلت بهذا العمر. كان إنجاز حلو كثير بالنسبة لي، هو اللي حفزني إنه أنا أرجع أقدم. قدمت في ستاراك، وأنا بالنسبة لي اخترت ستاراك لأنه أنا بالنسبة لي هو البيست عندي بالبروجرام، لأنه هذا البروجرام بالذات بيكون الشخص مو بس فنيا، وأنا شيء كثير قلته دائما للصحافه والاعلام بشكل عام بكل الراديوهات كل البرامج اللي انا استضفتني. دائما كنت اقول انه ستاراك هو اعاده ضبط وتكوين الشخص بشكل كامل، من شخصيته، من صوته، من تمثيله. هو مثل تفجير الطاقات، يعني مكان لازم تحكي رح تفجر فيه طاقاتك قدام العالم وتفرجي شو انت عندك للعالم. فكان اول شيء هي البدايه كانت كثير صعبه، لانه انت لما تكون مقدم تقريبا شيء آلاف وانت تطلع من هذا العدد هذا وتدخل، فهذا كثير شيء حلو، هذا حظ اكيد وبمجهود كبير كمان. والحمد لله قدرنا نوصل لمرحله حلوه وقدرت اوصل للعالم وقدرت اوصل لقلوب الناس، وانا وصلت لقلوب الناس بطريقه مو طبيعيه. يعني انا كنت مبسوط، انا لما طلعت كنت بطريقه مو طبيعيه، الشيء اللي حلو. واهم شيء انه انا صار عندي هدفين، دائما انا يكون عندي هدفين، وانا دايما هي دراستي كانت اول شيء والفن كمان كانت عندي بالطريق الاول. فصار عندي هدفين، هلا صار لازم انا امشي في هذا الطريق وامشي في الطريق لحتى هدول المجالين، لانه انا بالنسبه لي كثير مهمين مشان انا كمان اكون عند حسن ظن الناس وارضيهم، واكون عند حسن دراستي كمان اللي انا كمان عم اتعب عليها. نعم نور ازاي اعطتك الفرصه ستار اكاديمي 9؟ ستاراك طلعت من ستاراك اعطتني فرص كثير، فتحت لي مجالات كثيره، غيرت من شخصيتي، فتحت لي فرصه انه انا اوصل لقلوب العالم كلها ويكون عندي مسؤوليه قدام هاي العالم. وصار عندي دائما حدث في ذهني وبافكاري كلها انه كيف انا اقدر اوصل الشيء الحلو اللي حبوه الناس فيه، لحتى انا اقدر اوصله بطريقه حلوه واوصله بطريقه موضوعيه ومنطقيه بنفس الوقت، انه نحن موجودين بساحه فنيه ضخمه وفي بروجرامات كثير، وكل ما يعني في بروجرام بتخرج منه تقريبا 20 مشترك في كل سنه، وعدى على هذا البروجرامات. يعني فانت عندك مسؤوليه انه تتم محافظ على مكانتك وتم محافظ على وجودك. فاتحت لي فرص كثير ولازم استغل الفرصه المناسبه لحتى اقدر اشكل شيء حلو من هذا الشيء اللي اجاني. جمهور نور فلواتي من تونس يسألوك يطرحوا عليك سؤال، متى تجي تونس؟ اول شيء تحيه كبيره ومع حب فظيع واحترام كبير لهذا البلد العظيم اللي حسسني انه انا فعلا ماني بعيد عن بلدي، بالاضافه لكل البلدان العربيه اللي وقفت بجنبي. طبعا اول شيء انا بتمنى السلام لبلدي سوريا عن قريب باذن الله، هذا اهم شيء، والسلام لكل البلاد العربيه، وان شاء الله يحل هذا الربيع العربي ان شاء الله برويه ان شاء الله وبسلام. بشكر كل البلدان العربيه اللي كانت معي وجنبي ووقفت جنبي وصوتت لي ودعمتني، لانه بصراحه كانت سوريا ما فيها تصوت رغم الاوضاع، وانا اكيد قدرت هذا الشيء، ولكن الحمد لله انه قدرت ارفع راس بلدي بهي الظروف الصعبه.
تونس هي كانت اللي هلا اللي بالنسبه لي هي بلدي الثاني، واللي انا اعتزيت فيها كثير، وهي وقفت جنبي كثير، وطبعا بالاضافه انه حسيت حالي انه انا صار عندي اهل جداد وناس جداد، فهذا كان كثير شيء حلو. وجيت لتونس يعني هلا حاليا عم نشتغل بسنجل، وان شاء الله بنشوف ايمتى حنجي لتونس اكيد. أخرجت أغنية ديو اللي مع ليلى بن شيخة حبيبي ليش، لماذا أسرعتوا مسرعا عملتوا ديو بينك وبين ليلى بن شيخة وبديو حبيبي ليش؟ أول شيء هو صديق بابا شاف موهبة ليلي أو شاف موهبتي وحب هذا الموضوع. هو طبعا صديق بابا هو اسمه فهد يقن، اللي هو عمل كثير بصمة حلوة من الثمانينات وانت رايح لل 2000 2004، وكان يغني للوطن وكان يغني للحب وكان يغني، يعني هو كان له مكانته العظيمة في ذاك الوقت. وانا كثير بتشكر على الهدية الرائعة. وقررنا نعمل طلبا من الناس هذا الفيديو لحتى نقدر نوصل للعالم ولحتى نقدر نلبي طلب العالم، لانه انت بالنهايه العالم هي اللي نجحتك وهي اللي وصلتك، والجمهور الحلو هو اللي وصلنا، فلازم دايما تلبي لو نقطه واحده من شيء بيطلبوه. فنحن دايما كنا جاهزين وقررنا انه نأسع بهذا الموضوع لحتى الناس تحس انه هذا الشيء يعني طلبوا نتلبى، واكيد كل شيء بيطلبوه نحن تحت امرهم، لانه هن سبب نجاحنا بالنهايه. نور، شو تحب تقول لجمهورك اللي قاعدين ينتظروا في اعمالك الجديدة القادمة، وماذا الجديد بالنسبة لك انت؟ حاليا انا طبعا مثل ما قلت لك انه انا كنت مهتم شوي بدراستي الفتره الاخيره، الشهرين الاخيرين، لانه كان عندي ضغط وانا كان عندي مثل ما بقولوا تعويض الفصول اللي راحت علي بالاكاديمي، فعوضت المواد كلها وقدرت اعمل جهد كبير لحتى اعوض هذا الشيء، والحمد لله مرقوا بخير ان شاء الله، ونتائج لسه ما طلعت بس ان شاء الله خير. والاهم من هيك انه هلا حبلش اشتغل بالسنجل تبعي ان شاء الله، اللي هو من كلماتي والحاني باذن الله، وبظن انه حيتم نزوله بعد رمضان، يعني حيتم الشغل فيه بعد هلا حيتم مش عم نشتغل فيه حاليا وعم بلش فيه، وان شاء الله دائما يكون هذا الشيء عند حسن ظن الناس ان شاء الله. وفي شيء كمان كثير قريب وفي شيء جديد، ولكن ما فينا لا افصح عن كل شيء، لانه انا من عادتي بحب افاجئ العالم. كلمة ختام نور، شو تحب تقول للجمهور في تونس والجمهور العربي اللي ينتظر هذا اللقاء مباشر على راديو ميوزيكانا؟ بحب اقول لجمهوري العربي من كل بقعة ونقطة في الوطن العربي اللي هن ساندوني في محنتي، ساندوني في وقت انا كنت عم برفع راس بلدي، صوتوني ودعموني ووقفوا جنبي لحد هالثانية، وانا متاكد انه كل ما حاعطيهم حيعطوني اكثر، لانه على قد ما بعطيهم ما حاوفي ربع الشيء اللي انا عم بيعطوني اياه. بتمنى اكون دائما عند حسن ظنهم، وبتشكر كل تفكير وكل قلب واحد فيهم، لانه مو طبيعيين بكل التصاميم اللي عم بيعملوها، بكل الفيديوهات، بكل التيك اللي عم بنزلوهم، بكل الديزاين، شيء مو طبيعي. انا كثير مبسوط فيهم، وعن جد دائما بقولها، دائما لما بنزل بوست على الفيسبوك بكتب لهم بين قوسين الله يخلي لي اياكم وانتم تاج فوق راسي. شكرا لك نور فراويتي. في الختام خلينا اغنيه من اغاني ستار اكاديميه وحبيبي ليش على اللايف. شو تحب اغني لك في الاكاديمي؟ اي اغنيه من الاكاديميه او اغنيه حبيبي ليش على ذوقك. الاكاديمي في